السلام عليكم ومرحبا بكم sur ma chaîne، وان شاء الله تكونوا كامل لاباس. La recette تاع اليوم بريوش خفيف بنين et surtout ساهل باش ديروه. تبعوا معايا la vidéo كيفاش انا رايحه نوجدو. وهنايا نبدا directement نحط 3 كيسان معمرين تاع الفارينه، نزيد عليهم مغرفه كبيره تاع خميره تاع العجين، ونزيد معاهم 4 مغارف كبار تاع السكر. اللي حب ينقص السكر يدير غير 2 مغارف يدير. نخلطهم ومن بعد نزيد عليهم مغرف صغيرة تاع الملح، ونزيد معاهم 4 كاس تاع الزيت. وهنايا نجيب حبة بيض نحطها كامل، و la deuxième نحط غير البياض والصفار نخليه باش ندهن به الوجه تاع البريوش. ونبقى نخلط غير بالمغرفه. علاش قلت لكم ساهل؟ parce que ما ديروش كامل يديكم فيه، ما غير بالمغرفه تقدروا تخدموا هذا البريوش. وهنا نزيد مغرفه صغيره معمره مليح تاع la vanille، ونزيد عليها الكاس معمر تاع الحليب دافي، ونخلطهم. وهنايا نزيد عليها مغرفه كبيره تاع la margarine ولا الزبده كما تحبوا، ونكمل في التخلاط حتى هذيك الزبده تدخل في العجينه. وماذا بيكم تكونوا الزبده تكونوا جبدتوها قبل ما تبداو تخدموا باش تذوب لكم شويه، باش ما تعييكمش في الخدمه ديالكم. ودوكا نغطي عليها ونخليها تخمر واحد un quart d'heure. شوفوا كيفاش طلعت وخمرت. ودوكا نعاود نهبطها غير بالمغرفه ونبدا نخدم في les brioches تاوعي. لازم العجينه تجي هكا تتلاصق باش ينجح لكم ويجيكم خفيف. نجيب سنيوه تاعي نفرش عليها papier cuisson ودهنتها غير في les côtés بالزبده. نجيب الزيت ندهن يدي بالزيت باش يعاونني في الخدمه، parce que العجينه راهي بزاف تتلاصق، وهذه هي لازم تكون هكذا باش البريوش تاعكم يجيكم خفيف. وهنايا ندهنهم ب le jaune d'œuf. انا le jaune d'œuf تاعي زدت له l'extrait تاع citron باش يمد لي le goût، voilà. وزدت لهم من الفوق شوية جلجلان والسكر. وانتم ديروا لهم واش حبيتو، حبيتو ديروا لهم سانوج، حبيتو ديروا لهم شوكولا، كيما حبيتو ديروا لهم. Après نخلوهم pour la deuxième fois يخمروا واحد 10 minutes هكذاك، ونحطوهم يطيبوا على درجة 180 درجة. ان شاء الله تكون عجبتكم la recette تاع اليوم وتجربوها وتعطوني رايكم في les commentaires. ودوكا نقول لكم تبقاو على خير، تهلاو في روحتكم، à la prochaine ان شاء الله.